الساعة دلوقتي 1 بعد نص الليل. الدنيا هادية والشوارع فاضية، وانت لوحدك نايم على سريرك. المفروض تكون نايم بس عقلك قرر يشتغل دلوقتي بالذات. المشكلة انه لما قرر يشتغل ضدك مش معاك. فاكر زمان لما كنت بتقول انك هتبقى شخص عظيم؟ انت فين دلوقتي؟ عمرك عمال يعدي وانت لسه في نفس المكان. يمكن لو كنت اجتهدت شوية اكتر كان زمانك في حتة تانية دلوقتي. كل الناس بتتقدم وانت لسه زي ما انت. كل كلمة بتوجع اكتر من اللي قبلها، كأن واحد واقف جوه دماغك ماسك صوت عمال يضربك بيه. تحاول تهرب، تدفن وشك في المخدة، لكن عقلك مش سايبك. عمال يسألك عن انجازاتك واحلامك، بيحاسبك على كل كبيرة وصغيرة. ومع كل لحظة بتمر بتحس انك بتغرق اكتر، زي اللي وقع في رمال متحركة وكل ما يحاول يقاوم يلاقي نفسه بينزل لتحت اعمق. طيب ليه بنجلد ذاتنا بالشكل ده؟ ليه بنبقى اعداء نفسنا بدل ما نكون سند ليها؟ الحقيقة ان الاسباب كتير، ومش كلنا بنوصل لنفس النقطة بنفس الطريقة. بس خليني اقولك على حاجات ممكن تكون سبب في اللي انت حاسس بيه دلوقتي. التربية هي البداية اللي بتحدد كل حاجة. ايه الكلام اللي كنت بتسمعه وانت صغير؟ هل كان في حد بيقولك انا فخور بيك، ولا كل الكلام كان عبارة عن مقارنة وتأنيب؟ لو كبرت في بيئة فيها حب ودعم، فيها احتواء، هتتعلم تقبل نفسك، وهتعرف انك مش لازم تكون مثالي عشان تكون محبوب. هتعرف ان الفشل مش نهاية العالم. لكن لو نشأت في بيئة مليانة مقارنة ونقد وتوقعات مستحيلة، هتفضل طول عمرك حاسس انك مش كفاية حتى لو كنت ناجح. والحقيقة انك مش انت السبب، دي الثقافة اللي اتزرعت فيك وانت صغير. كلنا عايزين نبقى احسن، عايزين نطور من نفسنا ونحقق احلامنا، بس هل لازم نبقى مثاليين؟ اكيد لا. السعي للكمال حاجة مستحيلة، لان الكمال اصلا مش موجود. الناس اللي بتدور على الكمال هم اكتر الناس بتعاني، لانهم بيحطوا على نفسهم توقعات مستحيلة. الحياة مش سباق مين اللي هيوصل للكمال الاول. الحياة رحلة كلنا فيها بنحاول، بننجح مرة وبنتعلم مرة، وده الطبيعي. خرج مشاعرك، ما تكبتهاش. المشاعر مش ضعف، بالعكس دي قوتك الحقيقية. لأنك لما تعترف بمشاعرك هتعرف تتحكم فيها بدل ما هي اللي تتحكم فيك. خد وقتك بس ما تستسلمش، وخليك فاهم إن الحياة مش خط مستقيم. الحياة فيها لحظات فوق ولحظات تحت، فيها أيام نجاح وأيام فشل. مش لازم تكون دايما قوي، ومش لازم تبقى دايما متماسك، بس لازم تعرف إن أي مشاعر سلبية بتمر بيها مش معناها إنك ضعيف، معناها بس إنك إنسان. جلد الذات مش هيصلح الماضي، والخوف مش هيصلح المستقبل. ولو فضلت تعيش في الدوامة دي هتفضل تايه عن الحياة الحقيقية اللي قدامك. في النهاية انت مش فشلك، انت مش غلطاتك، انت شخص بيحاول، بيتعلم، بيتحرك لقدام، وده في حد ذاته كفاية جدا. حب ذاتك، ما تجلدهاش، لان هي الحاجة الوحيدة اللي هتفضل معاك طول عمرك. وفي النهاية لو حسيت ان الكلام لمسك، شاركه مع حد ممكن يكون محتاجه. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك وتشترك في القناة لو ما كنتش مشترك. واشوفكم على خير في فيديو جديد في الشارع.